نشر داني كارفاخال منشورا عبر حسابه على الانستجرام أكد من خلاله على إصابته بتمزق في الرباط الصليبي واقترابه من الخضوع للجراحة. منشور داني جاء فيه: لقد تأكدت من وجود إصابة خطيرة في الرباط الصليبي، سأضطر إلى الخضوع لعملية جراحية وسأغيب عن الملاعب لبضعة أشهر. أتطلع بالفعل إلى بدء التعافي والعودة مثل الوحش. شكرا جزيلا لكم جميعا على رسائلكم. أشعر بأنني محبوب جدا. وكان ظهير ريال قد أصيب في مواجهة فياريال بالجولة التاسعة من الليغا، في لقاء انتهى بفوز البلانكو بهدفين دون رد.